واش الخوت كي دايرين؟ مزيان، كلشي بخير. اول واحد غادي يقولها لكم، 2025 شهر 11 فيه 8 نوفمبر. شوف، وباقيين كنعانيو من هاد الحالات هادو. اليوم جبت لكم الحل، واول واحد غادي يقولها لكم. بالنسبة لهادشي اللي كيكون في الحيط، خوتي كباسه، ما تقلقوش، انا عطيتكم غير واحد فكرة ديالي بسيطه. حنا مازالين كنعاني في 2025 وكنبقاو نقراطيو هادشي وعينينا عرفتو كي كيوليو. المهم ما عليناش. هادشي اللي كتشوفو طايح في المرطوب، المرطوب كيكون زوين فاش كدوزو القبص شو كي كيوليو. راه كنعانيو من هذا ال grattage هذا، هذا ال grattage هذا راه كنعانيو منه، ما كاين غير gratter gratter. يعني مثلا انا نوريكم، ها انتم، نعم، خليكم معايا وبغيت كلشي يبارطاجي هذا الفيديو هذا. ها انت دابا هذا الحيط، هذا القبص هذا اللي طايح هنا، راه كنعانيو منه 2025 وباقيين كنعانيو من نفس الحالة. اليوم جبت لكم الحل، بقاو معايا. مثلا دابا بلاصة ما نجيو حنا نبريميو الحيط نلقاوه ناضي مرطب fini ناضي ونبريميو ونبداو الخدمة ديالنا خدمة زوينه، كنبقاو نعانيو مع هادشي اللي طايح ديال القبص، كنعانيو معاه. راه الصباغه كاملين عارفين هادشي، وما تقلقوش اخوتي الكباس. غنشوف مثلا كتشد هاد ال grattoir هذا، هاد ال grattoir راه كيطير لك عرفتي شنو، حتى الحص اللي كاين هنايا كاين. عرفتو عينيكم كي كيوليو، راه كضرب شي حصة للعين، راه ما نقولكمش. المهم ما عليناش خوتي الكباسه، الميكا راه رخيصة، غتشري واحد المتر ونص وغتطلقها على جوج، غتضرب لها واحد المسمار لهيه ومسمار لهيه وخدم القبص ديالك عادي. كتسالي كتحيد داك الميكا، الحيط كيبقى هكا كيدير. بلاصة البولوشونات فين تشد الميزان ديالك، هذيك البلاصة تقبها، تقب ديك الميكا، ضربها مسمار هنا ومسمار هنا، لصق ال polochon ديالك عادي، الحيط غادي يبقى هكا كيدير. كتسالي كتحيد داك الميكا، كتركبها في الحيط الاخر، الجهة الاخرى عاوتاني، ما تخسر والو. عندك واحد ميكا راه كتباع موجودة، دايرة 5 دراهم المتر ولا 3 دراهم المتر، داك الرقيقة. دي واحد المتر ومتر ونص، قسمها على جوج وتكون فيها مثلا على حساب الحيط اللي عندك انت. مثلا عندك الحيط فيها 4 ولا 3، ماشي مشكل، تخدمها في البلايص فين ما خدمتي. دير لها مسامير، دير شي كواغير، ضرب لها مسامير هنا ومسامير هنا، غتخليو لنا الحيط هكا كيدير هكا. وعرفتي الصباغ فاش غيدخل ويشوف الحيط مزيان، عرفتي شحال الدعاوي غتاخذ زوينين. حتى موالين الديور الا بغاو يشريو الميكا للباص يشريوها له، ما كاينش حتى شي مشكل، يقول له ديرها لي في الحيط باش ما يطيحلكش القبص على الحيط. فاش ندخلو حنا نلقاو الحيط نقيق، راه كنعانيو من هاد ال grattage. واكثر هي داك البروشونات اللي كيكونوا الفوق، راه هو واحد فين كيبان. عرفتي داك البروشون كاين شي كباس كيحيدو تبارك الله عليه، كاين شي كباس كيخليها. عرفتي داك البروشون راه خصك مطرقه ومقدي وتبقى باق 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 باش تحيد داك البروشون. المهم ال message راه واصل، وكلشي بارطاجي هاد الفيديو، كلشي بارطاجي هاد الفيديو. فكرة واضحة، ما تخسر والو، تلصق واحد الميكا ديالك، تشد العبار ديالك، تلصق الميكا على الحيط وتخدم fini ولا عمر ولا دير اللي بغيتي. فاش غتسالي وتسالي finition ديال القبص ديالك بالبلانه، تساليه وتساليه بالبلاستيك حتى ما تبقاش شي حاجة، ديك الساعة غدير الميكا طق، غتحيدها، الحيط غيبقى هكا كيدير. صافي الخوت، 2025 وباقيين كنعانيو من هاد البوروشونات وهاد القبص اللي كيطيح على المرطوب. خليونا ندخلو ندوزو غير كواغيط خفيف وندوزو في الصباغه ديالنا ال primation، نبداو في l'enduit. راه كنعانيو من هاد ال primation. شوفوا تصوروا دابا الزليج راه كان نقي، راه عاد داز له ال mastic، عاد داز له ال mastic. وشوف بسبب ال grattage شوفوا كي داير، شوف شحال طايح في الارض. ها انتم، ها شوف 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 هادشي كله هابط من الحيط. ها انتم شفتوه، ها هو هادشي كله طايح من الحيط، كراطيتو هاد الصباح. صافي شوف شوف شحال الكبش، شوف ها البوروشونات اللي قلت لكم هنا. ولكن هذا راه شوية الكباس هذا تبارك الله عليه راه حيد داكشي، وراه كاين شي واحد كيخلي داك البوروشون قدو قدا. شوف شوفوا شوفوا ها شوف شحال الكبس طايح، داك الكبس راه كامل خصك تحيدو بال grattoir ودوز الكاغيط الحرش. فهمتوا؟ كنعانيو من هادشي. المهم انا جبت لكم الفكرة اخوتي، ها انتم. صافي ال message واصل واضح الخوت. 2025 شهر 11 8، هاد الفيديو اول واحد غادي يديرو، كلشي بارطاجي هاد الفيديو، كلشي بارطاجي، ما تخسر حتى شي حاجة. الميكا ديالك مثلا هاد الحيط هذا، شوف ها هو مثلا فيه 4 متر، الميكا غادي تلصقها 4 على 3 وغتضرب لها مسمار هنا ومسمار في الوسط ومسمار في الطرف. وغتخدم عادي. عرفتي فاش تحيد داك الميكا انت غيعجبك الحال، انت غادي يعجبك الحال. ديك الساعة غتخدم، حط يدك ولا دير اللي بغيتي. ديك الساعة ما تبقاش تفكر الحيط راه غيتوسخ ولا الميكا ديالك ودير لها الطق. والقبص راه ما كيشدش في الميكا، راكم عارفين. تسالي نفض داك الميكا ديالك وطويها، عاوتاني خدمها في حيط اخر. تسالي عاوتاني نفض داك الميكا وخدمها في حيط اخر. تحياتي، كلشي partager هذا الفيديو، اول واحد غادي يديرو. يلا تهلاو.